خوتي يلا بغات تعطيو الفلالس يشربوا، دام شوية الماء فيه شوية السنيده باش تحيد لهم هذوك الحنين. السلام عليكم ورحمة الله. خوت، متنساوناش فواحد ال like و partage. غنعطيكم واحد المعلومة جديدة على الدجاج خوتي، باش تعرفوا بان الدجاج هادي يلا مخرج الفلالس ديالها بحال 15 يوم الخوت. اول مرة الخوت يلا بغات تعطيو الفلالس يشربوا، دام شوية الماء فيه شوية السنيده باش تحيد لهم هذوك الحنيشات اللي فيهم الدود. وبالنسبة للناس اللي غيسولونا على هذه المعلومة واش صحيحه او خاطئه، راه صحيحه هذه المعلومة اخوتي، وبالتجربه راه درناهم لهاد الوليدات، راه كتلاقى لهم بالنسبة للحنيشات والجراثيم، حيت اول مرة كيخرجوا. والماكله بالنسبة لل démarrage ما تعطيوش لهم اول نهار حتى ثاني نهار عاد عطيهم ماكله ال démarrage. وبالنسبة لهاد الفليسات هادو تبارك الله راه كبروا تبارك الله وبدلوا الريش، وحنا ان شاء الله راه غنولعوكم في دجيجات اخرين من غير هادو الاخوان. هانتم خليكم معنا الاخوان. هانتم الاخوان كما كتشوفوا بلاتي نحلو كما كتشوفوا الخوت هاد الفيومي تاع الدجاجة الذهبيه. كاين الفيومي الذهبي وهاد الدجاجة البيضاء كلها حليب، هذيك راه ناكازاكي، وهاد الدجاجة راه هاجين السلالات، وهذيك راه غير دجاجه بلديه كيقولوا لها نوار الفول. وبالنسبة للخوت جبنا لكم واحد المعلومة جديدة بالناس اللي كيخلطوا الدجاج الكبير مع الدجاج الصغير. حنا كانت عندنا واحد الدجاجة صغيرة خشيناها مع الدجاج، خشيناها مع هاد الدجاج نيت، هاد الدجاج الكبير اللي كاين في هاد البراكه، هاد الدجاج نيت هذا الاخوان اللي كان في هاد البراكه. شوفوا واش داروا لها الاخوان الراس ديالها، هذا راه كنا تفقدنا فيها الامل ولحتها، وجاب اخويا الصغيرة الاخوان كيف ما كتشوفوا، وراه تبارك الله رجعت بخير ورجعت بصحة جيدة. نتوما كيف ما كتشوفوا، هانتوما خوتي راه رجعت كتنقز تبارك الله غير بالدواء الاحمر والدواء الاحمر وسميتو الاخوان المعقم. وبالنسبة اليوم غنولعوكم حتى بواحد الدجيجه ديال les jaunes، ها هي الاخوان دجيجه ديال les jaunes، وواحد الكتكوت كتزان عندنا راه فيه شوية ديال البراهمه، هو راه غير بلدي ولكن فيه شوية ديال البراهمه. وبالنسبة لاخوتي راه الاخ مروان الاخوان عنده في دار عمو راه عنده واحد السجينه ديال الحمام، لا قلتو لا بغيتونا نولعوكم فيها قولوا لينا في الكومونتيرات.